السلام عليكم. قبل ما نبداو الفيديو تاع نهار اليوم صليوا على النبي المصطفى عليه افضل الصلاة والسلام. وصفتنا لنهار اليوم راح نديرو كيك اقتصادي بدون بيض بدون حليب. دوكا نروحوا على بركة الله لطريقه التحضير. عندنا 2 كؤوس تاع فرينه يكونوا مغربلين. نغربل الكاس الاول، نضيف الكاس الثاني، عندنا 2 ملاعق تاع كاكاو النوعية الجيدة، عندنا مغرفه تاع فاني وقرصه تاع ملح. نضيف كاس ناقص صبع تاع سكر عادي، كما تقدري تستعملي كاس كامل على حساب الرغبة. نضيف 2 paquets خميره كيميائية، نخلط مليح. النواشف هذه كامل نخلطوها. كيك اقتصادي بدون بيض بدون حليب. في بعض الاحيان يكونوا ما عندناش البيض ما عندناش الحليب ونحبوا نديرو كيك، نديرو كيك هذا اقتصادي، وننصح به الناس اللي عندهم الحساسية من الحليب والبيض. نخلط مليح. دركا نضيفو السوائل، نضيفو كاس ناقص صبع تاع زيت نباتي، نضيفو كاس تاع قهوة، كما تقدري تعوضيه بملعقة تاع نيسكافي، كما تقدري تستغناي عن نيسكافي والقهوة وتضيفي 2 كؤوس تاع ماء دافي. نخلط المكونات هذه كامل مع بعضها بال fouet. نجيبو ال moule تاعنا يكون مدهون، نفرشلو الفرينة، نفرغ الكيك. بالطبع ال four يكون مشعل. هاو الكيك تاعنا نحطوه في الفرن يطيب ومن بعد نرجعو. هاي الكيكه بعد ما طابت نخليوها تبرد. دوكا نحاولوا نقلبوا الكيك. ننصحكم البنات هذا الكيك ما تقطعوهش حتى يبرد. شوفوا زي ما التزيين هنا اختياري، درت sauce chocolat، كيما تقدروا تستغناو على التزيين هذا. درته بابسط طريقه بمكونات موجودة في كل بيت. كيك اقتصادي بدون بيض بدون حليب. تلقاو المقادير في صندوق الوصف. هنا زينته بحبيبات تاع الحلوى تاع السمسم تاع الحلوى. زدت ضفت له كاضافه هنا الورود هذه وشوش تاع الورد. تزيين اختياري كما تقدروا ديروه بالكاوكاو. نكمل نزينو من بعد نتلاقاو. هاو الكيك تاعنا واجد. شوفوا زي ما في صحن التقديم، بساهل بابسط المكونات بدون بيض بدون حليب. شوفوا زي ما جا روعه، جا طالع. دوك نقص لكم تشوفوا. شوفوا زي ما جا روعه. ملاحظة البنات هنا كما قلت لكم، هنا الكيك هذا لازم حتى يبرد باش تقصوه. شوفوا جا روعه وجا طالع. نتمنى تجربوه. ولا عجبكم الفيديو هذا تاع نهار اليوم ما تنساوش تبارطاجيوه مع الاهل والاصدقاء وفي مواقع التواصل الاجتماعي لتعم الفائدة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، والى اللقاء في وصفه اخرى.